بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة القارعة مكية. سورة القارعة مكية. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة ما القارعة. القارعة ما القارعة. وما أدراك ما القارعة. وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. صح مبثوث. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية. وأما من خفت موازينه. فأمه هاوية. وما أدراك ما هي. نار حامية.